السفرة ممدودة على مدار 30 يوم داخل هذا المكان. طبعا واحد من مجاهدين ال social media. لا، ترى المنظر حيل قوي. شلون فاصوليا؟ لا، فدوه. عاشت ايدك، فاصوليا فول. ونسنا ونسنا اوف اوف اوف. عاشت الايادي. لا، فدوه. ناس خراق يعني يبذلون جهدهم بهذا الشيء، اللي يجيب شوربه، اللي يجيب دولمه، اللي يجيب برياني. ويلي. بيت عراقي. لا لا، الف عافيه. اهم شيء الشعبيه. عاشت الايادي. بس باع هنا شلون يباع الشعبيه، باع النظره. كل فئات المجتمع موجودة هنا متكاتفه وتنتظر وقت اللي يقول بيه الله اكبر حتى الكل تفطر بالمجان على مدار 30 يوم. هاي الاجواء هيك، يمدون هاي الميوزه ويبلشون يصبون ويوزعون بالشارع، والناس جوا كذلك ناصبين لها ميوزه حتى بوقت الفطور يفطرون بالمجان. تحس انه الكرم العراقي دا يعيد نفسه بكل موسم. كل موسم. حيا الله. ايش تنتظرون؟ فطور، صايمين. صايمين، نفطر. يلا، action action action. ولا تقوم، يلا قوم.